السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في دغيا كويزين. اليوم حبيت ندير لكم من كيك ذوق الليمون بطريقتي، على طريقتي وحصريا من قناتكم دغيا كويزين. هنا واش عندنا كيلو سكر، عندنا 2 علب ياغورت ذوق ليمون، عندنا ملعقة كبيرة خل أبيض ولا الخل اللي عندكم، عندنا 2 حبات بيض، عندنا كيلو حليب رميت فيه وريقة نعناع باش يطلقوا في هذاك الحليب. فوالا. عندنا هنايا ثاني كيلو زبده. هنايا في الزبده واش درت كي ذوبتها رميت فيها ملعقه كبيره مبشور الليمون باش هذيك الزبده تدي نكهه. رميت فيها قشور الليمون باش هذيك الزبده تدي نكهه الليمون هذاك، باسكو دافيه، كي تكون دافيه تدي النكهه غابيدمون. فوالا. عندنا هنايا وحده خميره كيميائيه، وعندنا هذا المنتوج اللي سبق ودرنا به ثاني وصفه، هذا الاميلا ذوق السيترون، نسحقوا منه ملعقه صغيره ذوق السيترون. فوالا. وانتم تدوا اي منتوج هكذا اون بودر ديروا ملعقه صغيره. فوالا. دوك نبداو في تحضير الوصفه تاعنا. فوالا. نجيبو ان ريسيبيون هكذا نديرو فيه البيض تاعنا، نزيد السكر، صافي دير كو هنا درنا كيلو بيض وكيلو سكر. انا الكيل تاع البيض تاعي فيه 2 حبات بيض. نضربوا هاد لي دو زانغريديون مع بعض حتى يبيض اللون، حتى نتحصلوا على لون ابيض. نزيدو كيلو حليب تاعنا اللي درنا فيها، اللي نقعنا فيها اوراق النعناع. فوالا. تقدروا تنقعوهم وهو الحليب تاعكم سخون، وتستعملوه كي يبرد، باسكو ما نستعملوش سخون باش يطلق بيان هذاك النعناع. نزيد لا مارغارين اللي ثاني نقعنا فيها قشور الليمون، هامليك القشور درناهم في لا مارغارين كي كانت تذوب فوق النار. نزيد نخلط. نزيدو علبتي الياغورت ذوق ليمون، هذا الكاطو نديروه بذوق الليمون يجي هايل. نبدلو شويه، دائما نديرو او شوكولا، ا لورانج. لي كاطو سيترون هادو ناقصين شويه، نحبو نديرو بزاف لا طارت او سيترون اللي ان شاء الله نديرها لكم. هكذا كيك او سيترون ما نلقاوهش بزاف يدور. نكمل نخفق، نضيف ملعقه صغيره من هذا المنتوج هذا، ما نكثروش باسكو باسكو يلي ترو اسيد باش ما تجيناش قرصه بزاف. هكذا ملعقه هكا صغيره. صافي دير هذا الكيس هذا تاع هذا المشروب نديرو به عده وصفات. نكمل نخفقهم. نبداو نضيفو الفرينه غير بالعقل. نزيد الخميره الكيميائيه كيس واحد تاع 10 غرام. نزيد نخفقهم. هنا نكمل نضيف الفرينه. حنا نبداو ب2 كيلات ونص. نجيب اون سباتول هكذا ونخلطو. نخلطو هكذا بهذه الطريقه باش ندخلو الهواء في الكاطو تاعنا ويجينا خفيف.
مازال نزيدو الفرينه. دوك نقول لكم وقتاش نحبسو ما نزيدوش الفرينه. فوالا كي نديرو هذا الخط هكذا، شوفوا كيفاش يقعد شاد روحو. هنا سي بون نحبسو الفرينه. فوالا هاوليك القوام تاعها. نزيدو الملعقه تاع الخل، هكذا ملعقه كبيره. فوالا ما عمرتهاش بزاف. نزيد نخلط. الذوق تاعها رائع ويجي فيها ذوق الليمون باين ويجي حلو، ما يجيش اسيد ولا يجي قارص بزاف. باسكو كي درت البسبوسه لا ديرنيير فوا انا نحب القروصيه هذيك، كاين اللي قالوا لي جات بزاف قارصه، دونك هكذا ما تجيكمش كامل قارصه، تجي هايله. فوالا دوك نجيب وان مول. شوفوا فوالا كيفاش يجي. فوالا نجيب ان مول هكذا دهنته بالزبده. فوالا نزيد نرشو بشويه فرينه. هكذا ونفرغ الخليط تاعي لداخل. نعاود نخلطو هكذا. نحبطوه غير بالعقل هكذا. ونمشوه بيان الداخل باش يجو كامل كيف لي كوتي. دوك نحطها في الفرن على مسخن ديجا على نار على 180 درجه. واللي يحب يدير ثاني مول اصغر من هذا يدير مول اصغر من هذا. انا ليبيسور تاعها هنا ما تجيش عاليه بزاف، بس درت لها غير ان لوفور. هكذا نديرها في الفرن ونقدمها لكم ان شاء الله. هنا من جهه اخرى غليت الماء. هنا كي وصل درت الماء يغلي، كي وصل درجه الغليان واش راني رايحه ندير به؟ نجيب شوكولا بلون، شوكولا البيضاء، وكل واحد واش عنده في الدار، ميم الشوكولا السوداء سانو. نديرها داخل الماء هذا هكذا ونخليها تذوب غير بالعقل. هذه هي الطريقه اللي نذوبوا بها الشوكولا البيضاء، ما نرجعهاش فوق النار، نخليها هكذا تذوب غير بالعقل. وانا شاك فوا نخلطها. وأون شفنا هذا الماء عاود برد نعاودو نسخنوه ونقعدو نذوبو فيها بهذه الطريقه حتى تذوب لنا كامل. فوالا هكذا هاي ذابت. وحنا كيما نعرفوا الشوكولا البيضاء رهيفه، فمثم لو كان كشما نخلطوا فيها تتخسر. حنا دوك هنا نزيدوا لها كميه من الزيت، مقدار ملعقتين كبار هكذاك، باش كي تنشف نتحصلوا على قوام طري. فوالا هكذا وحده اثنين، ونخلطوهم هكذا بيان حتى تندمج الشوكولا تاعنا مع هذيك الزيت. فوالا هكذا من اللون تاعها يكون شباب، سواء من طريقه تذويبها ولا الزيت اللي زدناها. فوالا دوكا نخليها هنايا. كي نخرج الكاطو تاعي من الفرن نزينو بها. فوالا الكاطو تاعنا بعد ما طاب، كي طاب من التحت شعلت له من الفوق باش حمرته. نبداو نديرو له الشوكولا تاعنا. انا هنا مازال ما بردش مليح، اللي خليتها في الماء الدافي باش تقعد هكذا طريه. نمشيها هكذا كامل بيان.
ونخليها تبرد تماما. هنا نزيدها بشويه نواه كوكو من الفوق. واللي عنده السيترون كونسيرف اون كونسيرف يستعملو يزين به. فوالا هذه هي وصفتنا لنهار اليوم. هاوليك الكاطو تاعنا بعد ما قطعته، وصفه ناجحه بامتياز بذوق الليمون. يجي فيها ذوق الليمون باين وبنين، ما فيهش اوكين اسيديتي، ماشي قارص، ما فيهش حتى درجه حموضه، يعني درجه الحموضه 0%. ويجي كي شغل اون مشرب. شوفوا القوام تاعو يجي اون مشرب. شوفوا هذه هي وصفتنا لنهار اليوم. ما تبخلوش عليا بالضغط على زر الاعجاب، وكذلك لابونمون في القناه للمشاهدين الجدد للقناه، ولي كومونتير تاعكم كي فرون تري غون بليزير. ووصفات اذا حبيتو نديرها لكم تقدروا تطلبوا مني اي وصفه ان شاء الله. هذه هي، ان شاء الله نتلاقاو في وصفات اخرى ان شاء الله، والى اللقاء.